بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو ار. المهم في هذه الحصه غادي نشوفوا نوع جديد ديال لي زانتيغرال، هو الانتيغرال اللي كيتكتب على هذا الشكل هذا. الانتيغرال ديال ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي دي دو اكس. مزيان، يعني هنا كيكون عندي الجذر وهنا كتكون عندي واحد البولينوم دو دوغري 2. اذا هذا النوع د الانتيغرال عندك مجموعه من العلاقات، ضبطتي داك العلاقات ضبطتي هذا النوع د الانتيغرال. شنو هما هاد العلاقات؟ كنعرفوا بلي الكوسينوس او كاري د اكس بلس سين او كاري د اكس كتساوي واحد. هادي كلشي عارفه. كنعرفوا بلي الكوسينوس ديال جوج اكس راه هي الكوسينوس او كاري د اكس ناقص سينوس او كاري د اكس. عارفين بلي الاس اش او كاري د اكس ناقص سي اش او كاري د اكس ناقص الاس اش او كاري د اكس كتساوي لينا واحد. كنعرفوا بلي السي اش ديال جوج اكس راه هي سي اش او كاري د اكس بلس الاس اش او كاري دو اكس. ضبطتي هادو هاد النوع د الانتيغرال صافي. دابا ساليت مزيان، شديتي هادو بربعه. هاد النوع د الانتيغرال ولا ساهل. حنا غادي نشوفوا علاش ولا ساهل. المهم هذا كتبها النوع، كتبها العلاقات اللي كتحتاج. غادي نشوفوا التمارين فين نشوفوا شي جوج ديال الامثله وصافي. غنساليو هاد النوع د الانتيغرال وغادي يولي اي انتيغرال من هاد النوع تشوفوا غتخرجوا يعني غير 40. كتقول اش غندير اش غندير اش غندير وساليت. نسيت يعني العلاقه اللي كنعطيها لكم دائما بالنسبه للناس يلاه يعني دخل ديريكت لهاد الفيديو هذا. يعني عندك العلاقه ديال اكس كاري بلس لاندا اكس كتساوي لنا هي اكس بلس لاندا سور 2 او كاري موان لاندا سور 2 او كاري. صافي، حتى هادي خصك تضبطها. اذا نجيو نشوفوا دابا بالنسبه للتمرين 3 اللي غتلقاوه في صندوق الوصف. حنا سير التمرين 3 نكتبوا غير لانتيغرال ونحيدوا علينا هاد الورقه من هنا. اذا بالنسبه للانتيغرال سير معايا الاي 2. بالنسبه لاي 2 شنو عطا لينا؟ عطاك لانتيغرال ديال جذر ناقص اكس كاري ناقص جوج اكس دي دو اكس. عطانا هاد الانتيغرال هذا. اولا باش نحل هاد الانتيغرال ضروري خصها ما تبقاليش داك ناقص حدا اكس، ما يبقى حتى شي عدد حدا اكس او كاري، تبقى غير اكس او كاري. اذا بالنسبه لاي 2 تيولي الانتيغرال ديال جذر. الا بغيت هنا داك العدد اللي حدا اكس كاري كنعمل به. شنو كاين هنا؟ ناقص واحد عمل بناقص واحد، هنا غتبقى اكس كاري. وبالنسبه لناقص جوج اكس عملتي بناقص واحد تبقى زائد جوج اكس دي اكس. عملتي مزيان. اذا دابا تجي تطبق ديك العلاقه اكس كاري زائد لاندا اكس. لاحظ معايا اكس كاري زائد لاندا. شنو هي لاندا هنا؟ هي جوج اكس كتساوي ديال هي اكس زائد لاندا على جوج. شنو هي لاندا؟ جوج على جوج هي واحد، يعني اكس زائد واحد او كاري ناقص شنو؟ لاندا على جوج كل او كاري. شنو لاندا؟ هي جوج. جوج على جوج او كاري يعني واحد او كاري اللي هي واحد. صافي مزيان. اذا اكس كاري زائد جوج اكس شنو هي؟ راه هي اكس زائد واحد كل او كاري ناقص واحد. ولكن هنا شوف معايا داخل الجذر شنو عندي ناقص هادشي هذا. صافي، عندي ناقص هاد، يعني ندخل ناقص هنا ناقص اكس كاري زائد جوج اكس. اش كتساوي ليا؟ ناقص واحد مع هاد ناقص واحد تولي واحد. وهنا هاد اكس زائد واحد كل او كاري مع ناقص تولي ناقص اكس زائد واحد او كاري. اذا حنايا خرجنا داكشي اللي داخل الجذر. اذا بالنسبه لهاد لانتيغرال اي 2 كيولي لينا اي 2 راه كيولي هو لانتيغرال ديال الجذر اش. هاد ناقص اكس كاري بلس 2 اكس شنو هي واحد ناقص هنا اكس زائد واحد لكل او كاري. دابا هنا خصك تعرف شنو غادي تخرجك. واش داك السينوس او كاري زائد الكوس او كاري ولا شنو اللي غادي تخرجك فيهم. يعني خصها تبقى لك هنا غير شي حاجه او كاري بلا موان. الا جينا السينوس سين او كاري دو اكس بلس كوس او كاري دو اكس كتساوي واحد، ياك؟ مثلا ديتي وحده فيهم الطرف الثاني، ديتي مثلا الكوس او كاري دو اكس للطرف الثاني ولا ديتي السينوس او كاري دو اكس للطرف الثاني. من الاحسن تدي الكوس. المهم اللي ديتي كيف واقيلا. المهم ما كاين حتى شي اشكال. المهم وحده فيهم ديها الطرف الثاني. مثلا انا غنخدم بالسينوس مثلا ها هي غتولي لك هنا واحد ناقص سينوس حيت جبتي السينوس ناقص سين او كاري دو اكس. اش كتساوي لك؟ هي يبقى لك هنا كوس او كاري دو اكس. اذا لا بغينا نديرو شي جونجمون دو فاريابل شنو غنديرو باللي هاد سين دو اكس شنو هي اكس زائد واحد. صافي،
غدير بلي سين دو اكس راه هي اكس زائد واحد. يعني هنا غدير واحد الشونجمون دو فاريابل اون بوز سين دو اكس اش كتساوي لك. ما دير سين دو اكس حيت انت اصلا هنا خدام باكس، غدير سين ديال تي. سينوس تي شنو هي؟ هي هاد اكس زائد واحد صافي. يعني من هنا الا بغيتي ديدو اكس شنو الا بغيتي ديدو اكس، لاحظ معايا، بغيتي ديدو اكس انطلاقا من تما. يعني بالنسبه لهنايا اكس غتجي لهاد الطرف ولا واحد يجي لهاد الطرف باش ديدو اكس سوغ دي تي. المهم ديدو اكس سوغ دي تي غيكون هو الاشتقاق ديال السينوس دو تي. شنو هو الاشتقاق ديال السينوس؟ راه هو الكوس، يعني الكوس دو تي. وهنا فهاد يعني موان ان بريم راه هي زيرو. هنا الا بغيت من هنا ديدو اكس شنو هي ديدو اكس؟ راه هي كوسينوس تي دي تي صافي مزيان. اذا هاد الشونجمون دو فاريابل كيفاش غيفيدني؟ لاحظ معايا لانتيغرال كيولي هاد اي 2 غيولي هو لانتيغرال ديالاش. هنا بالنسبه لاي 2 هو جذر واحد ناقص اكس زائد واحد او كاري. يعني يولي الجذر د واحد ناقص شنو هي اكس زائد واحد وضعناها؟ اكس زائد واحد هي سينوس تي ناقص سين تي او كاري. وهنا مضروبه في اش برا، هنا راه نسينا مكتبناش، مضروبه في دي اكس. هاهي مضروبه في دي اكس. بالنسبه لدي اكس شنو هي؟ هي كوسينوس تي دي تي صافي مزيان. اذا هنا بالنسبه لاي 2 كيغادي تولي ليا هي لانتيغرال ديال جذر اش. شنو هي واحد ناقص سين او كاري ديال تي؟ واحد ناقص سين او كاري هنا بلاص اكس دير تي ولا دير اللي بغيتي، وهنا تولي كتساوي كوسينوس او كاري ديال تي. يعني هي كوس او كاري ديالاش ديال تي دي دو تي. ماشي دي دو تي مباشره، عندنا واحد كوس تي برا كوس تي دي تي. اذا بالنسبه لاي 2 كيغادي يولي ليا لانتيغرال هنا الجذر مع الاو كاري كيمشي، كتبقى غير كوسينوس تي. كوسينوس تي في كوسينوس تي اللي كاين هنا هي كوسينوس او كاري ديال تي دي تي. دابا غادي نقدموا العلاقه الثانيه باش نجبد الكوسينوس او كاري ديال تي. عندي هنا واحد جوج ديال العلاقات. العلاقه الاولى هي هذه سين او كاري ديال اكس زائد كوس او كاري ديال اكس. سين او كاري ديال اكس بلس كوسينوس او كاري ديال اكس كتساوي واحد. وعندي بلي سين ولا كوس او كاري ديال اكس موان سين او كاري ديال اكس شنو هي؟ راه هي الكوسينوس ديال جوج اكس. اذا الا جمعت هادو بجوج لاحظ معايا بلي سين او كاري مع ناقص سين او كاري كتمشي كتولي واحد زائد الكوسينوس ديال جوج اكس. يعني جمعتي هاد الطرف مع الطرف حتى هاد الطرف مع الطرف كتجمعو. سين او كاري مع ناقص سين او كاري مشات، كوس او كاري مع كوس او كاري راه هي جوج كوسينوس او كاري دو اكس. اذا لا بغينا من هنا كوسينوس او كاري دو اكس غنقسم على واحد، غنقسم على جوج، يعني تولي هي واحد على جوج هنا عامل واحد زائد كوسينوس ديال جوج اكس صافي مزيان. وغادي نطبقها هنا في اي 2، يعني كوسينوس او كاري ديال تي باش غنبدلو بواحد على جوج عامل واحد زائد كوسينوس ديال جوج تي. اذا بالنسبه لاي 2 كيعادي يولي، حيت هادي تسهل عليا، هادي ساهله نحسب لها لانتيغرال. اذا بالنسبه لاي 2 اش غيولي كيساوي كوسينوس او كاري تي باش غنبدلها بواحد على جوج، واحد على جوج كونستون غادي تخرج، غيبقى لي لانتيغرال ديالاش بواحد زائد الكوسينوس ديالاش ديال جوج تي، وهنا مضروبه في دي تي. بما ان مضروبه في دي تي ندير هنا بين قوسين. اذا بالنسبه لاي جوج غادي يولي يساوي ليا واحد على جوج، هنا غيتفرق على هادو بجوج لانتيغرال، غتولي لانتيغرال ديالاش واحد دي تي اللي هي لانتيغرال دي تي زائد واحد على جوج في لانتيغرال ديالاش الكوسينوس ديال جوج تي فاش في دي تي. مزيان. بالنسبه لهنا عندي واحد العلاقه ديال لانتيغرال كوسينوس ديال ا اكس بلس بي اش كتساوي ليا؟ هي واحد على ا سين ديال ا اكس بلس بي، وما ننساش بلس كونستون صافي. لانتيغرال الكوس كترجع السينوس، والاشتقاق هنا ديال هادشي اللي مداخل واحد على الاشتقاق ديال هادشي. اذا هنا لاحظ معايا كيولي هادشي هذا هنا شنو وضعنا حنا؟ كنا وضعنا بلي اكس ياك اكس زائد واحد، اكس زائد واحد هي السينوس تي، مخصناش ننساو حيت نحتاجو باش نعوض داك التي اللي عندي ولا. اذا بالنسبه لهنا لاحظ معايا اي 2 كيعادي يولي
اي دو. واحد على جوج ها هي لانتيغرال ديال دي تي راه هي تي، وهنا زائد واحد على جوج. لانتيغرال ديال كوسينوس جوج تي شنو قلنا؟ كوسينوس ا اكس بلس بي. دابا عندنا غير جوج اكس، بي كتساوي زيرو. شنو هي؟ هي واحد على ا في السينوس ديال داكشي. شنو هي؟ ا عندنا هنا ا هي جوج، يعني هنا مضروبه في واحد على جوج اش سين ديال داكشي اللي داخل اللي هو جوج تي. ومنساش هنا بلس الكونست حيت حسبت لانتيغرال. هنا جوج في جوج راه هي 4، يعني اي دو شنو هي؟ هي واحد على جوج تي زائد واحد على 4 سين ديال اش ديال جوج تي، وما ننساش بلس الكونست. دابا خصنا نجبدو هاد تي صافي، حيت انا عطاني لانتيغرال دلالة اكس نخرجو دلالة اكس. شنو عندي انا؟ عندي بلي اكس بلس 1 كتساوي سين ديال تي. الا بغيت من هنا تي خصني ندخل الداله العكسيه ديال السينوس، الفونكسيون ريسيبروك. شنو هي الفونكسيون ريسيبروك ديال السينوس؟ هي الارك سينوس. يعني الا بغيت تي راه هي الارك سين ديال اش ديال هادشي، حيت هنا دخلت الارك سينوس. ارك سينوس ديال السينوس كتبقى غير تي، وهنا الارك سينوس ديال اكس زائد واحد. اذا هذه هي تي. اذا بالنسبه للانتيغرال ديال جذر ناقص اكس كاري ناقص جوج اكس كيساوي ليا، غنعاود تما تي داكشي اللي كيساويها اون فونكسيون ديال اكس. اذا بالنسبه للانتيغرال اي دو غادي يولي يساوي ليا هنا واحد على جوج. بالنسبه لتي شنو هي؟ هي الارك سينوس ديال اكس زائد واحد. مزيان. بالنسبه لهنا زائد واحد على 4 فاش في السين ديال جوج اش تي. شنو هو التي؟ هو الارك سينوس. الارك سينوس ديال اش اكس زائد واحد وبلوس الكونستون منساهاش. الارك سينوس ديال اكس بلس 1. هنا ممكن ندير هاد الكوس بحال هكا باش يبان مزيان. سين ديال جوج ارك سينوس ديال اكس بلس 1 وما ننساش الكونست. اذا بالنسبه للانتيغرال ديال ناقص اكس ديال جذر ناقص اكس كاري ناقص جوج اكس دي اكس شنو هو؟ واحد على جوج الارك سينوس ديال اكس زائد واحد زائد واحد ضرب السينوس ديال جوج ارك سينوس اكس زائد واحد زائد الكونست. اجي نشوفو مثال ثاني. عطاونا هنايا اي 3 في التمرين الثالث. نشوفو اي 3 عاوتاني كنديرو نتعاملو معاه بنفس الطريقه. هو غادي يدخل فيه داك السي اش والاس اش دو اكس، حيت عطيتكم واحد فيه السينوس والكوسينوس واحد فيه الاس اش والسي اش. اذا بالنسبه لاي 3 بالنسبه لاي 3 اللي عطاوه لينا هو الجذر ديال اش ديال اكس كاري زائد جوج اكس زائد 5 دي اكس. هذا نطبق عليه نفس البلان. دابا هنا راه اكس كاري حداها واحد، يعني مباشره هنا نرى لانتيغرال، يعني مباشره هنا غنمشي اكس كاري زائد جوج اكس. اش كتساوي لي هاد؟ يعني هنا اكس زائد لاندا على جوج. جوج على جوج هي واحد وكاري ناقص لاندا على جوج وكاري. جوج على جوج وكاري هي واحد وكاري اللي هي واحد. اذا انطلاقا من هنا نزيد عليها 5. اش غادي تولي لي هادي؟ غتولي لي اكس كاري زائد جوج اكس. اش كتساوي لي؟ نزيد عليها 5 قلنا. زيد عليها 5 زائد 5 يعني هي اكس زائد واحد وكاري ناقص واحد زائد 5. ناقص واحد زائد 5 شحال هي؟ 4. صافي. هنا زائد 4. حنا هنا لداخل خصها تبقى لينا غير شي حاجه وكاري زائد واحد ولا ناقص واحد ولا واحد ناقص شي حاجه. اذا هنا خصني نعمل بهاد 4. هاد 4 ما تبقاليش. اجي نعملو ب4 هنا، يعني يولي هنا زائد واحد. نعمل ب4. عملتي ب4. مين عملتي ب4؟ شنو هي 4؟ 4 هي جوج وكاري، يعني هنا عملتي ب4 يعني هنا خصك تقسم على واحد على 4. واحد على 4 هي واحد على جوج وكاري، ياك؟ عامل اكس زائد واحد وكاري. وهنا بقى لي عملتي ب4 تبقى واحد. هنا هاد واحد على جوج وكاري غتدخل هنا ا وكاري في بي وكاري هي ا في بي كل وكاري. صافي. اذا بالنسبه ليا هنا كي تولي هاد اكس وكاري بلس 12 اكس شحال هي 4 عامل اش. هنا تدخل هاد جوج تدخل تضرب في هاد، يعني واحد على جوج تدخل تضرب. واحد على جوج في اكس هي واحد على جوج اكس. واحد على جوج في واحد راه هي واحد على جوج. هادشي او كاري
وهنا زائد شنو؟ واحد. إذا حنا عملنا، إذا جينا هنا وعوض. إذا بالنسبة لإي 3 كي ولات ليا هي لانتيغرال ديال جذر دي إكس. هنا هادشي اللي نداخل شنو هو؟ هو هذا اللي هو 4 عامل فتح مقوفة عامل هنا 1 على 2 إكس زائد 1 على 2 الكل كاري زائد 1 صافي. إذا بالنسبة لهنا فتحنا مقوفة. إذا بالنسبة لهنا جذر 4 شحال هي جذر 4؟ هي 2. هنا راه الضرب يعني ممكن تخرج، يعني إي 3 كي غتولي لي هنا باش هادشي مقاد هنا هي دي إكس. إذا بالنسبة لإي 3 هنا قلنا جذر 4 هي 2 غادي تخرج، غيبقى لي لانتيغرال ديال اش؟ ديال جذر 1 على 2 إكس زائد 1 على 2 وكاري وهنا زائد 1. إذا خصني شي علاقة من داك العلاقات اللي تخرج ليا هادي وتخرج هنا شي حاجة وكاري هنا في دي إكس. إذا هنايا إلا خدمتي السينوس والكوس ما غتخرجلكش شي حاجة زائد 1 كتساوي شي حاجة أوكاري. إذا شنو غنخدمو؟ داك سي اش أوكاري دو إكس موال اس اش أوكاري دو إكس كتساوي لي اش 1. إذا دي هاد ناقص سي اش أوكاري دو إكس ديال الطرف الثاني غتولي ناقص اس اش أوكاري دو إكس ديال الطرف الثاني تولي سي اش أوكاري دو إكس اش كتساوي؟ هي 1 زائد هادي فين الطرف الثاني زائد الاس اش أوكاري دو إكس. هنا شنو عندي نداخل؟ عندي 1 زائد شي حاجة أوكاري. إذا شنو وضع داك الحاجة اللي نداخل الأوكاري؟ هي الاس اش ديال تي انا نسميها حيت هنا عندي اون فونكسيون ديال اكس غنوضعوها الاس اش ديال تي. إذا بالنسبة لي هنا كي كيولي هاد لانتيغرال إي 3 إي 3 شنو كيولي ليا؟ 2 لانتيغرال. هنا قلنا نديرو واحد الشونجمون دو فاريابل نديروه بعدا، يعني نوضعو اون بوز شنو السي اش ولا هنا حيت عندي 1 زائد نوضعو الاس اش. الاس اش ديال واحد تي شنو هي داكشي اللي هنا اوكار هي 1 على 2 اكس زائد 1 على 2. من هنا الا بغينا دي اكس غادي نحتاجوها باش نعوضو هاد دي اكس هادي، يعني هنا من هنا الا بغينا هاد اكس شنو هي اكس؟ 1 على 2 تمشي للطرف الثاني وعاد تضرب بجوج. اكس هانتي 1 على 2 تولي ناقص 1 على 2 غتضرب بجوج هي 2 الاس اش ديال تي ناقص 1. هادي هي اكس انطلاقا من هنا قسم هنا على 1 على 2 داك اس اش صافي راه هي هذيك اكس. يعني هنا بغيتي ديرو اكس سو دي تي دير الشقاق هنا ديال 2 الاس اش دو تي. الشقاق ديال الاس اش هو السي اش صافي. الشقاق ديال الاس اش راه هو سي اش. اذا بالنسبه حيت واحد فيهم هو ليكسبونونسيال د اكس بلس ليكسبونونسيال ناقص اكس على 2 والاخر هو ليكسبونونسيال د اكس ناقص ليكسبونونسيال ناقص اكس على 2. الا درتي الاشتقاق هذا اللي الفوق غير باش نعرف واش زائد ولا ناقص حيت تا موقع عندهم داك العلاقات ديال ناقص حيت ما قاريش هاد الفونكسيون مزيان، ولكن حنا نشوفوا الاشتقاق شنو هو. بالنسبه لهنا الشق ديال اكسبونونسيال هو ليكسبونونسيال، هنا الاشتقاق ديال اكسبونونسيال ناقص اكس هو ناقص ليكسبونونسيال ديال اكس. اذا راه بالموا الموا ولا بالبلوس هانتي ساين بلاتي. دابا فونكسيون وحده فيهم حيت من ديك الصيغه اولر جا هادشي كامل ديال السينوس والكوسينوس هيبربوليك. الصيغه اولر اش كتقول لك؟ كتقول لك بلي السينوس دو اكس حنا نسميوها اس اش هي السينوس هيبربوليك هي ليكسبونونسيال ديال اي اكس غنسميوها حنا اي اكس موال ليكسبونونسيال ديال اي اكس غنسميوها ليكسبونونسيال دو مون اكس على 2 اي حنا نسميوها 2. وبالنسبه للسي اش دو اكس يعني هو سماها الكوسينوس دو اكس يعني حيت هو خدام في لي نورم كومبلكس. قال لك بلي هي ليكسبونونسيال دو اكس زائد ليكسبونونسيال قال لك بلي هي ليكسبونونسيال اي اكس زائد ليكسبونونسيال ناقص اي اكس على 2. مزيان حنا داك اي كنحيدوها هادي كتسمى بالسينوس هيبربوليك وهادي الكوسينوس هيبربوليك. هنا الا دابا حنا بغينا الاشتقاق ديال هاد السينوس يعني انت الاشتقاق ديال السينوس هيبربوليك دو اكس كتساوي الاشتقاق ديال 1 على 2 كونستون كتبقى الاشتقاق ديال اكسبونونسيال اكس هو الاكسبونونسيال اكس. الاشتقاق ديال الاكسبونونسيال ناقص اكس راه هو زائد الاكسبونونسيال ناقص اكس. هاد الفونكسيون هادي شنو هي؟ هادي راه هي الكوسينوس هيبربوليك. اذا بالنسبه للاشتقاق ديال الاس اش دو تي راه هو سي اش دو تي يعني هنا هادي هي 2
سي اش دو تي، وهنا الاشتقاق ديال ناقص واحد راه هي زيرو. عفوا على هاد المقدمه الطويله، راه ما حافظهمش، كنبقى نعقل عليهم بصيغه البولير داك البلانيت. ما حد حدايا لا كور لا حتى شي لعبه باش يعني نطلب ونشوف شنو. المهم نتوما تستافدوا من هادشي، يعني بقى تعقل لهم بهاد البلان وصافي. اذا بالنسبه ليا هادي مضروبه في دي تي صافي، حيت هنا دي اكس سوغ دي تي، دي تي كطلع لنا هنا. اذا هنا غادي نجي نديرو التعويضات ديالنا. اش كيولي ليا اي 3 راه هو لانتيغرال ديال اش، لانتيغرال ديال جوج، هنا جوج برا، في لانتيغرال ديال اش ديال جذر بالنسبه لواحد على جوج اكس زائد واحد على جوج شنو دعنا هي اس اش ديال تي مالا او كاري هنا زائد واحد مضروبه في دي اكس. شنو هي دي اكس؟ دي اكس راه هي جوج سي اش ديال تي دي تي، جوج تخرج لبرا تولي تضرب في جوج اللي برا تولي 4. اذا هنا ممكن نمسح هادي فغتولي ليا اي 3 شنو هي جوج مع جوج اللي كاينه هنا هي 4. هنا في لانتيغرال شنو هي جذر هادي الاس اش او كاري ديال تي زائد واحد، اس اش او كاري ديال اكس زائد واحد، بدلت التي هنا اس اش او كاري تي زائد واحد راه هي سي اش او كاري ديال تي. اذا هذه هي سي اش او كاري ديال تي مع الجذر، الجذر مع الاو كاري كيمشي كتبقى غير سي اش ديال تي، كتخرج لبرا سي اش ديال تي كتلقى واحد سي اش تي كتسناها كتولي او كاري مضروبه في دي تي. اذا دابا خصنا نشوفو يعني هاد لانتيغرال ديال سي اش او كاري ديال تي دي تي شحال كيساوي. كي غادي ندير نعرف شحال كيساوي، غادي نطبق داك العلاقات. كنعرف انا كنعرف بلي سي اش او كاري ديال تي موان الاس اش او كاري ديال تي راه هي واحد. كنعرف بلي سي اش او كاري ديال تي بلس الاس اش او كاري ديال تي راه هي سي اش ديال جوج تي. صافي انا شنو بغيت سي اش او كاري ديال تي. اذا يكفي انني نجمع هادو بجوج، غتولي لي هنا جوج سي اش او كاري ديال تي اش كتساوي جمع هادي مع هادي واحد زائد سي اش ديال جوج تي. صافي مزيان. اذا بالنسبه لي هنا كي غادي يولي هادشي هنا غادي تقسم على جوج، يعني هنا يولي واحد على جوج مضروب في هادشي هذا اللي كاين ان داخل. صافي مزيان. اذا هنا غادي نحسبوا هاد لانتيغرال هذا تولي اي 3 شنو هي 4 بالنسبه لهنا واحد على جوج، يعني جوج غادي تخرج غيولي لانتيغرال داخل ديالاش ديال واحد زائد سي اش ديال جوج تي. هنا واحد في دي تي راه هي دي تي، وهنا زائد 4 على جوج لانتيغرال ديالاش ديال سي اش ديال جوج تي دي تي. صافي مزيان. اذا بالنسبه لاي 3 اش كتساوي لي 4 على جوج راه هي جوج، هنا لانتيغرال دي تي راه هو تي، وهنا زائد 4 على جوج راه هي جوج. بالنسبه للانتيغرال ديال بما ان الاشتقاق ديال كل وحده فيهم كتساوي الاخرى نزيد ندير واحد التذكير. حنا قلنا الاشتقاق ديال الاس اش سي اش هي اكسبونسيال اكس بلس اكسبونسيال موان اكس على جوج. اذا صافي راه هي اخرى. اذا لانتيغرال اش غادي يكون؟ لانتيغرال هي كاستنتاج، يعني لانتيغرال ديال سي اش لانتيغرال ديال سي اش ا اكس بلس بي دي دو اكس راه ما حافظتش، راه كنستنتجو غير من داك سي اش اول. هنا واحد على ا الاس اش ديالاش ديال داك ا اكس بلس بي صافي بلس واحد كونستون. اذا بالنسبه لهنايا ماشي واحد على جوج ولكن واحد على ا صافي هاد ا هادي في الاس اش ديال يعني هنايا في لانتيغرال ديالاش ديال سي اش ديال جوج تي دي تي. بالنسبه للانتيغرال ديال سي اش ديال جوج تي دي تي غنطبق على هاد البلان راه هو واحد على جوج في الاس اش ديال جوج تي، يعني هنا راه هو واحد على جوج في الاس اش ديال جوج تي، وما تنساش بلس الكونست. صافي ما تنساش بلس الكونست. اذا بالنسبه ليا هنا راح معايا بلي جوج مع واحد على جوج مشات بقات هنايا زائد. اذا لانتيغرال بدلاله تا هو خرج، ولكن انا ما خصنيش لانتيغرال بدلاله تا، خصني لانتيغرال بدلاله اكس. اذا هنايا خصني نخرج هاد تي هادي باش نجي نعوضها هنا. غنخرجو تي
شنو عندي انا؟ عندي اس اش ديال تي هي 1 على 2 اكس زائد 1 على 2. عندك الفونكسيون ريسيبروك ديال الاس اش شنو هي؟ هي الارك اس اش ديال هنا بغيت تي عاد تدخل الارك اس اش مع الاس اش غتبقى غير تي، يعني هنا تدخل الارك اس اش ديال 1 على 2 اكس زائد 1 على 2 شنو هي؟ راه هي تي. غتدخل الفونكسيون ريسيبروك. اذا بالنسبه لهاد اي 3 هاد الانتيغرال هذا اي 3 شغيولي كيساوي ليا هنا 2 تي. شنو هي تي؟ هي الارك اس اش ديال اش د 1 على 2 اكس زائد 1 على 2 زائد الاس اش ديال 2 تي هي الارك اس اش ديال 1 على 2 اكس زائد 1 على 2 وما ننساش برا بلس داك الكونست. اذا بالنسبه للانتيغرال ديال جذر اكس كاري زائد 2 اكس زائد 5 دي اكس شنو هو؟ راه ما هو الا 2 الارك اس اش ديال 1 على 2 اكس زائد 1 على 2 زائد الاس اش ديال 2 الارك اس اش د 1 على 2 اكس زائد 1 على 2 وما ننساش بلس كونستون في التتمه ديال هاد الانتيغرال. اذا نشوفكم في حصه مقبله معنا جديد ديال الانتيغرال. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.